بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أكرم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي الطلاب، معكم الدكتور عبد السلام أبو السمن من قسم الفيزياء في جامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية. إن شاء الله راح نستمر معكم اليوم في تغطية مقرر مادة الميديكال فيزيكس 103. محاضرتنا في هذا اليوم إن شاء الله راح تغطي المقرر من Chapter 11 Oscillation and Waves. There's two sections will be covered: wave motion, and the second section is types of waves and their speeds, transverse and longitudinal. في هذا السكشن 11.7 wave motion راح يكون الحديث مقتصر فقط عن الويفز اللي هي الميكانيكال ويفز، ولن نتحدث عن الإلكترومagnetic ويف. الميكانيكال ويف هي تحتاج إلى وسط من أجل أن تنتقل فيه من نقطة إلى أخرى، أما الإلكترومagnetic ويفز فهي لا تحتاج إلى وسط للانتقال. The wave can be described as disturbance that propagate from one place to another. الموجة يمكن وصفها بأنها اضطراب يحصل في مكان معين، وهذا الاضطراب ينتقل من المكان الأول اللي هو السورس لهذا disturbance إلى مكان آخر. من الأمثلة في حياتنا على الميكانيكال ويفز عندنا الووتر ويفز، ساوند ويفز and the wave on rope or cord. في هذه الصورة يحصل هنالك نقطة من الماء، هذه النقطة من الماء it make a disturbance on the surface of the water. فبنشأ منه ويف. هذه الويف تنتقل من نقطة الأصل أو نقطة البداية للديستربنس وتنتقل على شكل موجة إلى مكان آخر. وأيضا الصوت الذي يصل من فمي إلى الميكروفون هو عبارة عن disturbance بحصل في جزيئات الهواء، ولذلك ينتقل هذا الصوت من فمي إلى الميكروفون. أيضا في هذا المثال هو أيضا من أمثلة التي في حياتنا اللي هو استخدام الحبل من أجل إنشاء موجة بسبب اهتزاز اليد إلى الأعلى وإلى الأسفل. راح لاحظ هنا أن الويف travels to the right along the rope، أن الموجة تتحرك إلى اليمين من خلال هذا الروب، بحيث أنه كل piece each piece of this rope moves up and down, back and forth about an equilibrium level. هذا equilibrium level، فالكل عبارة عن كل بيس من هذا الروب هي ترتفع للأعلى ثم تعود تنخفض للأسفل بالتوازي مع حركة اليد للأعلى والأسفل. هي عبارة، هذه كل جزئية هي عبارة عن تكون حركتها perpendicular to the traveling waves، عمودية على اتجاه حركة الموجة. لاحظ أن الموجة تتحرك بهذا الاتجاه من اليمين إلى اليسار، بينما الجزيئات أو أقسام الحبل تتحرك إلى الأعلى وإلى الأسفل عمودية على اتجاه حركة هذه الموجة. حقيقة هذا النوع من الموجات يسمى Transverse Wave، أي أنها موجات مستعرضة، وهذه الموجات سيتم الحديث عنها بالتفصيل عندما نتحدث عن التايبس، الويف تايبس. هذه أي الموجات بشكل عام consist of oscillation that moves without carrying matter with them، أي أن الموجات هي تتحرك تحتوي على ذبذبات. هذه الذبذبات هي التي تتحرك إلى الأمام، بينما جزيئات المادة لا تنتقل إلى الأمام. الذي ينتقل هو عبارة عن الموجة وليس جزيئات المادة. جزيئات المادة فقط تتحرك على شكل ذبذبة حول اللي هو نسميه equilibrium level. ومن خصائص الموجات أيضا التي لابد لنا أن نعلمها that waves are transporting energy from one location to another location without transporting matter. The first location هو عبارة عن السورس الذي يتم فيه أحداث الاضطراب أو الفايبريشن، ومن ثم ينتقل إلى مكان آخر، فهو ينقل طاقة من مكان لآخر without transporting matter.
هنا في هذا الشكل لابد أن نلاحظ أن هذه اليد تقوم بعمل vibration للأعلى أو للأسفل، أو لذلك it's a source of energy. هذه الانرجي تنتقل من خلال هذا الروب إلى الأمام، ولكن جزيئات المادة نفسها لا تنتقل إلى الأمام. كما قلنا في السابق أن جزيئات المادة تتحرك oscillates about equilibrium point up and down، والموجة نفسها أو الطاقة التي تحملها الموجة تتحرك للأمام. على سبيل المثال لو كان لدينا جسم في نقطة معينة في نهاية هذا الحبل، فإن هذا الجسم سوف يهتز وتنتقل إليه الطاقة التي انتقلت خلال جزيئات هذا الحبل. لابد لنا أن نعلم أن the source for any wave is a vibration. هو عبارة عن vibration يحصل في مكان معين ثم ينتقل من نقطة إلى أخرى ويشكل الموجة. هذا الفايبريشن إذا كان له شكل معين أو نسق معين ويكرر من نفسه، سوف نحصل على ما يسمى في البيريودك ويف. هنا في هذا الشكل هنا عندنا أن الموجة التي تحصل هي عبارة عن موجة جيبية we call it sinusoidal shape. هذا اليد تهتز وتشكل عندي هذه الموجة الجيبية التي تنتقل من خلال هذا الروب تكرر من نفسها، لذلك we have periodic wave بsinusoidal shape. هذه البيريودك ويف بالساينوسويدال شيب هي الأساس في ما يسمى بالترانسفيرس ويف. هذا الساينوسويدال شيب إذا نظرنا هنا هو عبارة عن فانكشن للساين أو الكوساين، وهنا هي عبارة عن الساين الإكس as a function of x based on the position، فلذلك يظهر عندي الشكل هو عبارة عن شكل موجي تماما كالشكل الحاصل عندي في هذا الحبل. هذا الشكل هو راح يكون هو لدينا الأساس، فيه عبارة عن توضيح عن الكميات الأساسية التي نحتاجها في خلال شرح الموجات في هذا العرض التقديمي. الكميات المهمة والمفاهيم المهمة التي لابد لنا أن نعلمها to describe the periodic sinusoidal wave. Firstly, we have the crest. The crest أو ما يعرف بالقمة is the highest point on the wave. في المقابل لدينا التروف أو ما يعرف بالقاع، وهو عبارة عن lowest point on the wave. We still have the amplitude A، وهو عبارة عن سعة الموجة، وهو عبارة عن الهايت للكريست or the depth of the trough relative to the equilibrium level. The next quantity that we should know is the wavelength lambda. Lambda is the distance between two successive crests. المسافة ما بين قمتين، أو هي المسافة ما بين قاعين، or the distance between two identical points on the wave. فالويف لينث هي عبارة عن مسافة بين أي نقطتين متماثلتين على الموجة. الويف لينث بما أنه مسافة إذن هو وحدته هي المتر. Next quantity is the period T. هو عبارة عن time interval required to complete one full cycle. الوقت اللازم لإتمام موجة واحدة هو عبارة عن البيريود. الموجة الكاملة هي التي تغطي طول موجي كامل، أو عبارة عن two identical points on the wave. هذه عبارة عن one full complete cycle. الزمن اللازم لإتمام هذه one complete cycle هو عبارة عن البيريود. أيضا في عنا الفريكوانسي F اللي هو عبارة عن number of crests or complete cycles that pass a given point per unit time. A number of cycles per unit time. كم عنا من الموجات التي تحصل خلال ثانية واحدة. عدد تكرار هذه الموجات هو عبارة عن الفريكوانسي F. اليونت التي تعطى للفريكوانسي هي عبارة عن الهيرتز، وهي تكريم العالم الألماني هنريك هيرتز، وهي عبارة عن 1 cycle per second. العلاقة التي تربط ما بين الفريكوانسي وما بين البيريود هو أن F equal 1 over T. فعلى سبيل المثال لو كانت T عندي equal to half، فF راح تطلع عندي to equal to 2.
لحساب السبيد للويف. السبيد بشكل عام كما تعرفنا في السابق هو عبارة عن الديستنس over time، والذي يمثل الديستنس في الويف هو عبارة عن الطول الموجي اللي هو لامدا، والذي يمثل التايم في الويف هو عبارة عن البيريود. لذلك V will equal lambda over T، وبناء على العلاقة في أنه F equal 1 over T فراح يكون في عندي لامدا V will equal lambda في F. الاس اي يونت للسبيد هو عبارة عن متر بير سكند. هنا لابد انه التفرقة ما بين الفيلوسيتي للرود بارتيكلز وما بين الفيلوسيتي للويف اتسلف. لاحظ ان حركة البارتيكلز will be up and down، والحركة الخاصة بالويف itself will be forward. فالvelocity ما بين البارتيكل to move up and down is different between the velocity of the wave itself. Here we have an exercise for the speed of sound. Sound waves travel in air with speed of 343 meters per second. The lowest frequency sound we can hear is 20 Hertz. The highest frequency is 20,000 Hertz. Find the wavelength of sound for frequencies of 20 Hertz and 20,000 Hertz. المثال بيقول لي في عندي اللي هو صوت، سرعة الصوت هي عبارة عن 334 متر بير سكند. أعلى فريكونسي أو أقل فريكونسي نستطيع سماعه هو عبارة عن 20 هرتز، وأعلى فريكونسي نستطيع سماعه هو عبارة عن حوالي تقريبا 20,000 هرتز. المطلوب إيجاد الويف لينث لهذه الفريكونسيز. العلاقة التي تربط ما بين الفريكونسي وما بين الطول الموجي وما بين السرعة هي عبارة عن V equal to lambda F. Therefore lambda will equal to V over F، وهي عبارة عن 334 على 20 ويساوي عبارة عن 17.2 متر. في حال ازدياد الفريكونسي وثبات الفيلوسيتي راح ما الذي سوف يحصل لنا؟ الطول الموجي سوف يقل لأن الفريكونسي ازداد. وهنا عبارة عن V will equal 343 على 20,000 which will equal to 0.0127 meter. The second section of this lecture will be types of waves and their speeds, transverse and longitudinal. The first type of waves is transverse wave، أي الموجات المستعرضة. هذه الموجات the displacement of the medium is perpendicular to the direction of motion of the wave. من خصائص هذه الموجات المستعرضة هو أن حركة جزيئات المادة هي متعامدة مع اتجاه انتشار الحركة. فنلاحظ في هذا الحبل أن جزيئات الحبل تتحرك إلى الأعلى والأسفل، بينما اتجاه انتشار الحركة هو من اليمين إلى اليسار، أي أنهم متعامدات على بعضهم البعض. أما في هذا الستريتش سبرينج فنلاحظ أيضا أن جزيئات المادة تتحرك أيضا إلى الأعلى والأسفل بشكل متعامد مع اتجاه انتشار الحركة. The transverse wave هي عبارة عن شكل هذه transverse wave هو عبارة عن sinusoidal waves. لذلك هي تأخذ جميع الخصائص والكميات التي تحدثنا عنها سابقا، حيث أن هنالك قمة وقاع crest and trough, amplitude, wavelength, period and also frequency. كل هذه الكميات هي تنطبق على الترانسفيرس wave. The second type of waves is longitudinal waves، الموجات الطولية. في هذه الموجات the vibration of the particles of the medium is along with or parallel to the direction of waves motion. هذا هنا عندنا صورة لموجة طولية. في هذه الموجات الطولية تكون اتجاه حركة المادة هو في شكل متوازي أو مع اتجاه انتشار الموجة.
لاحظ هنا أن اليد تتحرك إلى الأمام وإلى الخلف، وهذا ولذلك يحصل vibration معين هنا اضطراب. هذا الاضطراب ينتقل في هذا السبرينج إلى الأمام. إذا اتجاه الحركة هو إلى الأمام والخلف، أي بشكل متوازي مع اتجاه انتشار الموجة. هذه الموجات الطولية على العكس من الموجات المستعرضة. الموجات المستعرضة تتكون من قمم وقيعان crest and troughs، لكن في الموجات الطولية فعندنا compressions and expansions. الكompressions هي مناطق اللي هي التضاغطات أو التضاغط، والexpansions اللي هي التباعدات. وفي بعض الكتب يتم إطلاق المسمى عليها rarefactions تخلخل. فهي تتكون من compressions و expansions. الcompressions هي المناطق اللي بتكون فيها البارتيكلز close to each other، والexpansions هي المناطق اللي تكون فيها البارتيكلز far apart from each other. distance between الcompression إلى الcompression هو عبارة عن wavelength، أو بين expansion والexpansion هو عبارة عن wavelength، وهذا سوف نتحدث عنه بالتفصيل في هذه المحاضرة أيضا. An important example of longitudinal wave is the sound wave in air. من الأمثلة المهمة على الموجات الطولية هي الموجات الصوتية، حيث أن الصوت ينتقل في الهواء على شكل موجة طولية تتشكل من compressions and expansions. هنا في هذا المثال vibrating drum head compresses and expands the air that is contact with it to generate longitudinal wave. نلاحظ هنا أن هذا الدرام يعمل vibration معين إلى الأمام وإلى الخلف، يشكل اهتزاز يجعل جزيئات الهواء oscillates over a very small distance to go forward and backward. لاحظ أن جزيئات الهواء سوف تتحرك إلى الأمام والخلف تماما كحركة اللي هو الدرام هيد. هذا الفايبريشن ينتقل من جزيء إلى آخر ويشكل لنا compressions and expansions as longitudinal wave that can travel for a large distance. بالمقارنة مع الموجات المستعرضة for longitudinal wave نلاحظ أنها تتشكل من compressions and expansions، حيث أن منطقة الكومبريشن هي المنطقة ذات الكثافة الأعلى من جزيئات الهواء، والإكسبانشنز هي المنطقة ذات الكثافة الأقل من جزيئات الهواء. إذا مثلنا ذلك بالنسبة للموجات المستعرضة نلاحظ أن الكومبريشنز يمثل الكريست بالنسبة للموجة المستعرضة، والإكسبانشن يمثل التروفز. فالتروفز أو longitudinal wave consists of compressions and expansions, and the transverse wave consists of crests and troughs. في الترانسفيرس wave نلاحظ بأن الwavelength هي عبارة عن distance between crest and crest. بالنسبة لللongitudinal wave نلاحظ أن الwavelength هو عبارة عن distance between compressions and compressions or expansions and expansions. وحقيقة يمكن هو حسابه بحيث هو عبارة عن المسافة بين أي نقطتين متماثلات داخل اللونجيتيودينال ويف، هو عبارة عن الويف length. بالنسبة للفريكونسي هي عبارة عن the number of compressions that pass a given point per second، عدد اللي هي cycles per second، كم مرة بحصل عندي compressions per second. The speed of the longitudinal wave same as the speed of the transverse wave. It will equal to wavelength multiplied by the frequency. بشكل عام أنه سرعة الموجات هي تعتمد على الوسط الذي تنتشر فيه هذه الموجة، وهي كما قلنا تساوي اللامدا مضروب في F. The speed of transverse wave on a cord. لحساب سرعة الموجة في stretch string نستخدم هذه العلاقة، بحيث إنه V equal to square root of Ft over mu. Ft is the tension of the string and mu is the mass per unit length of the cord. فهي عبارة عن الماس مقسوم على الطول.
لاحظ في هذه المعادلة أنه بزيادة التنشن أو التنشن علاقته مع السرعة هو علاقة طردية، بحيث أنه إذا زاد التنشن تزداد السرعة، أما علاقته مع الماس بير يونت لينث هي علاقة عكسية. فبزيادة الماس راح يكون عندي السرعة، وهذا شيء يعني متوقع، بحيث أنه إذا زاد التنشن فهو تزداد الترابط ما بين الجزيئات، ولذلك يكون انتقال الحركة أسرع. وإذا زادت الكتلة يصبح عندي زيادة في الإنيرشيا، زيادة في ممانعة الجسم للحركة، ولذلك راح تكون عندي السرعة أقل. لاحظ هنا أن السرعة هي كما قلنا تعتمد على خصائص المادة التي تنتقل فيها هذه الموجة، فهي تعتمد على الشد الحاصل في الخيط وعلى كتلة ذلك الخيط. هنا لدينا example لتوضيح العلاقة ما بين السرعة في الخيط، سرعة الموجة في الخيط، وبين التنشن والماس. الإكزامبل بيقول a wave whose wavelength is 0.3 meters traveling down a 300 meter long wire whose total mass is 15 kilogram. If the wire is under tension of 1000 Newton, what are the speed and the frequency of this wave؟ لدينا واير، خيط معين، حبل معين. هذا الحبل فيه موجة طولها الموجي عبارة عن 30 سنتي أو 0.3 متر، وطول هذا الواير عبارة عن 300 متر، ويحصل له شد بمقدار 1000 نيوتن. المطلوب إيجاد سبيد لهذه الموجة في هذا الخيط، وإيجاد الفريكونسي لهذه الموجة. solution. بما أنه لدينا التنشن ولدينا الكتلة ولدينا الطول، فسهل جدا أن نجد اللي هي السرعة، بحيث أنه V equals square root ل FT over mu. FT اللي هي عبارة عن تنشن، والميو هي عبارة عن الماس مقسوم على طول هذا الخيط. لذلك V will equal to square root of 1000 over 15 كيلوغرام divided by 300، وهذا يساوي عبارة عن 140 متر per second. إذا سرعة هذه الموجة هي عبارة عن 140 متر في الثانية. لحساب الفريكونسي نعرف أن العلاقة ما بين السرعة والفريكونسي والطول الموجي هي F بتساوي V over lambda، ويساوي 140 divided by 0.3 meter which equal to 470 Hertz. لحساب the speed of longitudinal wave we have two cases. The speed of longitudinal wave traveling down along with a solid rod، وفي حالة الأخرى اللي هي عبارة عن traveling in liquid or gas، ففي حالة في السوليد رود والأخرى في الليكويد أور غاز. وفي الحالتين لحساب سرعة الموجة فإنها تعتمد على خصائص المادة التي تنتشر فيها. في حالة السوليد رود سرعة الموجة will equal to square root of E over rho, where E is the elastic modulus of the material and rho is the density. أما في حالة traveling in a liquid or gas فسرعة الموجة تصبح تعتمد على البulk modulus instead of elastic modulus، فهي بتساوي square root للB over rho. هنا لدينا example لإيجاد سرعة longitudinal wave في liquid. في هذا example بحكي لنا echolocation is a form of sensory reception used by animals such as bats, dolphins, and toothed whales. The animal emits a pulse of sound, longitudinal wave, which after reflection from objects returns and is detected by the animal. هذا عندي الايكولوكيشن عبارة عن صوت تصدره الحيوانات فيصطدم بعائق فيعود الصدى هذا لتحديد الأماكن. تستخدمه حيوانات مثل الباتس، الدولفينز، والتوث ويلز.
بيحكي لي if the echolocation wave have frequencies of 100,000 Hertz, the bulk modulus of water B is 2 multiplied 10 to the power 9 Newton per meter squared. The density of the seawater is 1.025 multiplied 10 to the power 3 kilograms per meter cubed. إذا كان لدينا هذه المعطيات estimate the wavelength of a sea animal's echolocation wave. يطالبنا بحساب اللي هو الويف لينث لهذا الايكولوكيشن. If an obstacle is 100 meters from the animal, how long after the animal emits the wave is its reflection detected? وأيضا المطلوب الثاني إذا كان هنالك عندي عائق على بعد 100 متر من هذا الحيوان، كم من الوقت يستغرق حتى يتم استقبال هذا الريفليكشن لهذا الصوت؟ solution. الجزء الأول من السؤال كان يطالبنا بإيجاد الويف length. لذلك firstly we find the speed of longitudinal wave in the sea. هو يطالبنا بالويف length، ولإيجاد الويف length لابد لنا من إيجاد سرعة الصوت في sea water. كما مر معنا انه V equal to square root للبلك موديولس على الدنسيتي. البلك موديولس معطى في السؤال والدنسيتي معطى في السؤال، لذلك يكون الناتج هو عبارة عن 1.4 multiplied 10 to the power 3 meter per second. بعد إيجاد سرعة الموجة يمكنها إيجاد الطول الموجي في العلاقة التي تربط ما بين الطول الموجي وسرعة الموجة والفريكونسي. سرعة الموجة أوجدناها والفريكونسي معطى في السؤال، لذلك يمكن القسمة وإيجاد النتيجة هي عبارة عن 14 ملم. The time required for the round trip between the animal and the object is. الجزء الثاني من السؤال كان يطالبنا بإيجاد المدة الزمنية اللازمة لصدى الصوت ليعود إلى الحيوان. لذلك هو في حل هذا السؤال لابد من ملاحظة أن distance should be multiplied by 2، لأنه هو يقطع مسافة ذهابا يصطدم في العائق ومن ثم يعود، فالديستانس يضرب في 2. لذلك تكون عندنا المدة الزمنية هي عبارة عن distance divided by speed 2 multiplied by 100 over the speed. هذا السبيد تم إيجاده في الفرع الأول، ولذلك تكون النتيجة هي عبارة عن 0.14 seconds. كنا تحدثنا عن two types of waves، longitudinal wave والtransverse wave، ولكن في الطبيعة هنالك بعض الموجات التي تحتوي على combination between both of them. هي عبارة عن combination of longitudinal wave and transverse wave. مثال هذه الموجات surface water wave. لتوضيح ذلك نلاحظ هنا عبارة عن surface water wave. الدايركشن إلها هي عبارة من اليمين إلى اليسار اتجاه انتشارها. إذا نظرنا إلى هذه الجزئية من هذه الموجة نلاحظ أنها تتقدم إلى الأمام ثم تذهب إلى الأسفل ثم تعود إلى الأعلى وتكمل بعد ذلك الدورة كاملة. خلال هذه الدورة نلاحظ أن الجسم يتحرك إلى الأمام وأيضا يتحرك إلى الخلف، أي أنه يتحرك بشكل parallel للاتجاه انتشار الموجة، أو أيضا يتحرك بشكل متعامد على اتجاه انتشار الموجة عندما يذهب إلى الأسفل ويعود إلى الأعلى، وبذلك هو عبارة عن combination للongitudinal wave والtransverse wave. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه المحاضرة التي نسأل الله عز وجل أن تكونوا قد استفدتم منها وحققتم منها الفائدة المرجوة، ونسأل الله عز وجل أن يحفظكم وأن يوفقكم لخير الدنيا والآخرة وبالتوفيق، وإن شاء الله نكون معكم في محاضرة أخرى.